عليك. السلام عليكم، صباح الخير. هامليك piscine، هادي petite piscine صغيرة تاع client تاعنا. هاديك هادو refoulement، شو كشي يجي refoulement من برا، هادي voile مازال معاه، هاي كلش ferraillage. ها يخرج من برا، يجي من برا، هادي يجي من الفيلتر يطبع، يجي يدخل هنا، بعد يتسيبارا بتي، بعد يطلع للفوق. هامليك trois bouches de refoulement. ها هادي refoulement، ومن بعد تقعد لنا la bande de fond ونديرو la prise balai، ومن بعد هام les skimmers حطيناهم à plat، دوك ناجستيوهم. ودوك chaque fois étape par étape نخدمو حاجه، نزيد نوريلكم chaque fois، ندير لكم فيديو باش تفهموا. هاي ليك هام les refoulements كيفاش يجو داخل voile. ها درنا trois bouches de refoulement، نقدرو نديرو ثلاثة، نقدرو نديرو أربعة، نقدرو نديرو زوج، على حسب ال dimension تاع la piscine. ها وكل ما نزيد نافونسيو étape نزيد ندير لكم فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.